لقد تحرر العقل العربي والإسلامي من الوثنية مع بزوغ شمس الإسلام وظهور دعوته ومقارعة أصحابها بقوة الحجة بعيدا عن تسلط الخرافة، فكانت مهمة تحرير العقل العربي من الخرافات وتوجيهه لإخراج الناس من عبادة العباد إلى عبادة رب العباد هي المهمة الأساسية التي اطلع بها الدين الجديد، ناسفا كل القيود الجاهلية الوثنية وما فرضته على واقع الناس من العبودية والتسلط، ليستبدلها الإسلام بقيم إنسانية وأخلاقية غيرت من علاقات الناس بعضهم ببعض على أسس العدالة والمساواة. كانت مهمة أبعد من مجرد هدم لقطع ومنحوتات وتماثيل مادية، بقدر ما كانت معالجة دائمة لكافة الاختلالات التي تسبب فيها هذا الوضع من تجهيل الناس والانحراف في معتقداتهم والتحكم في حياتهم. لقد تمكن المجتمع المسلم من كسر كافة أشكال الصنمية وتمزيقها وتشكيل وعي بقدرة الخالق ووحدانيته وحرية الإنسان وكرامته، ولكن ثمة من لم يرق له هذا الفعل التغييري في صلب المجتمع من الناحية العقائدية أو المجتمعية، فنشأت فكرة أخرى لتقديس آخر يقر فيها أصحابها بعبادة الفرد، ومنها جاءت فكرة آل البيت بما حملته من معاني النزوع الاستعلائي والعنصري الباحث عن التميز والرافض لقيم العدالة والمساواة، والباحث عن وصف ووضع خاص يعيد إليهم أشكال الوثنية بكل ما يحيط بها من مظاهر التقديس والتبجيل والاستعباد. مرحبا بكم. برنامج بالمسند. حول هذه الإشكالية من التبني الواضح لمفهوم وفكرة الوثنية من جديد، نقدم في هذه الحلقة خلاصة أوراق بحثية تناولت هذا الجانب، أدرجها الباحث سالم بن أحمد الحضرمي اليعربي في بحثه المعنون بالخديعة الكبرى: رحلة الوثنية من اللات في الحجاز إلى آل البيت في اليمن. هذا العنوان المسبوق بهذه المقدمة هو شارح كاف بنفسه، حيث يوضح كيف يحاول العقل الهاشمي السلالي في اليمن بما مثله من ادعاءات نسبت إلى هذا الدين وجعلها أصلا من أصوله إلى تحوير معاني الرسالة الخالدة بحثا عن التميز والمكانة والحكم، وما تفرضه هذه الفئة على غيرها من وجوب التقديس والطاعة والتمكين لهم والتسليم بكونهم أهلا لتسيير وتشريع حياة الناس وفق دعاويهم القاصرة وفرضها كمسلمات عقائدية لا يكتمل إيمان الناس إلا بها، متخذين من زعم قرابتهم من النبي صلوات الله وسلامه عليه حجة لفرض سيطرتهم على عقول الناس والدعوة لحكمهم كحق وواجب من الواجبات التي يزعمون أن الله سبحانه خصهم فيها، فأحدثوا بتلك الدعوة من الاختلاف والشقاق ما لم يحدثه سدنة الآلهة القديمة وخدامها، فأعادوا تقسيم الناس إلى أسياد وموالي، وساهموا في تجاوز مثل وتعاليم ونصوص الإسلام واستبدلوها بنصوص وروايات وأحاديث مكذوبة تؤكد دعوتهم وتحيلها إلى شكل جديد من أشكال الوثنية القديمة. ولأن حديثنا هنا عن وثن آل البيت في اليمن، فلننتقل مباشرة إلى تاريخ دخول وثنية آل البيت إلى اليمن، والتي بدأت بقدوم رجلين ينسبان أنفسهما إلى نسل علي رضي الله عنه من فاطمة رضي الله عنها، أحدهما من إيران وهو يحيى بن حسين الرسي، وصل إلى اليمن وبدأ هو ومن بعده الدعوة لوثن آل البيت من صعد في أقصى شمال اليمن. الثاني من العراق وهو أحمد بن عيسى المهاجر في سنة 319 واتجه إلى أقصى جنوب شرق اليمن، ولنا معه وقفات قادمة. لقد أوجد مؤسسو هذه الوثنية من آل البيت في اليمن ما مكنهم في فترات من التاريخ من فرض هيمنتهم وسلطتهم بشقيها المادي والمعنوي والتأثير والتحكم في حياة الناس والتلاعب في معتقداتهم وإنزالهم منزلة التقديس والتبجيل، بل ذهبوا إلى التشريع والحكم بما يخالف تعاليم الإسلام
لا لشيء ولكن بغاية الانتصار لفكرتهم الاستعلائية ورغبتهم الجامحة في حكم الناس. ووقفت أعمالهم على تجهيل وتزييف الحقائق عبر جلب صورة مثالية للأشخاص ودعاة الهاشمية السياسية كمصلحين وأمناء على حكم الناس وتصريف أمورهم، معتمدين في ذلك على عدة وسائل ومناهج توارثوها أجيالا تلو أخرى تضمن استمراريتهم في إتمام عبودية الناس لهم. ونذكر بعض هذه الجوانب التي لخصها الباحث سالم بن أحمد الحضرمي في بحثه هذا الذي نعرض أهم ما قامت عليه هذه الادعاءات وإثبات زيفها. ومنها: أولا، أنه لم يقع من الصحابة رضوان الله عليهم تعظيم أو تقديس لأحد قرب نسبه من النبي صلى الله عليه وسلم، وأن جميع المسلمين كانوا يتعاملون على قدر واحد من المساواة أمام الشرع، وأنه لم يكن لأحد منهم حق التشريع أو الإنابة عن الأمة إلا بما ترتضيه وفق مبدأ الشورى، وهو عكس ما يدعيه من ينتسبون إلى آل البيت من أدعياء السلالة الهاشمية الذين زرعوا في عقول بعض أهل اليمن دعوتهم التي تجيز لهم حكم اليمنيين وتحريمها على غيرهم والدخول في حروب عديدة ضد اليمنيين خدمة لهذا المشروع، وفي الوقت نفسه يعطون لأنفسهم الحق في عصمة دمائهم وإثم قتالهم، حيث قضوا بتحريم دماء أهل البيت وأنها من أكبر الحرمات عند الله، وأن منازعتهم في الحكم من أكبر الكبائر بل تعد خروجا على هذا الدين. وفي الوقت ذاته أجازوا لأنفسهم حرب المخالفين لهم وقتلهم وهدم بيوتهم ومزارعهم وحرقها وسبي نسائهم وغير ذلك. ثانيا، إن دعاوى الهاشمية في الحكم والمكانة سواء في شمال اليمن أو شرقه وجدت لها ما يمكنها من فرض نفسها، وكان الاختلاف بين دعوة آل البيت شمالا وجنوبا قائمة على فارق واحد، وهو أن دعاة آل البيت من هواشم الشرق لم يدعوا لأنفسهم الحكم على عكس هواشم الشمال، واكتفوا بما أوجدوه لأنفسهم من مكانة أحالتهم إلى مقام التقديس والتبجيل المخالف للدين والعقل دون الحاجة إلى الحكم. وقد أورد الباحث في هذا الجانب العديد من القصص والأمثلة التي تمكن بها دعاة الهاشمية من السيطرة على عقول الناس وتجهيلهم وتعظيم الأحياء منهم وتقديس الأموات والعكوف على قبورهم والتمسح بها والحج إليها والدعاء إليهم من دون الله والاستغاثة بهم لجلب النفع وصرف الكرب والشفاء من الأمراض وتقديم النذور والهبات لهم والتبرك في حضرتهم أحياء وأموات. في ذلك يقول يحيى بن الحسين الرسي مخاطبا اليمنيين: اضمنوا لي أن تصلحوا لي سرائركم، وإذا أمرتكم بشيء ائتمرتم، وإذا والله أوقفكم على الحجة البيضاء وأضمن لكم الجنة. بل وذهب في تقدير نفسه وإبداء فضله إلى الحد الذي قال فيه: والله لئن أطعتموني لا فقدتم من رسول الله إلا شخصا إن شاء الله تعالى. ثالثا، بطلان دعوى اختصاص آل البيت بعلم كتمه رسول الله وكتبه لهم أو ألهمهم الله به من دون الناس، أو أنهم تلقوه مباشرة من الله، أو أنهم المصدر الوحيد للعلم والدين، وتكفير من خالفهم. ويورد البحث في نفي ذلك العديد من الدلائل التي تتنافى مع حججهم هذه. رابعا، التمثيل بالقتلى واستخدام السحر والشعوذة وسبي النساء والعبث بالأعراض والإيقاع بين اليمنيين والتحريض عليهم وتجويعهم وأخذ أبناء زعماء القبائل رهائن. فأحمد حميد الدين كان يزعم مثلا أن الجن في خدمته ومسخرة له، وهذا مشهور عند اليمنيين حتى أن الناس كانوا يسمونه أحمد يا جناه، وكان يشيع خرافات بصراعه مع الجن وهزيمته لهم وسلبه لكنوزهم. كما دأب الأئمة أيضا على تكفير المخالفين وسبي نسائهم وقتل رجالهم وتكفيرهم. وفي ذلك قال عبد الله بن حمزة: فإن بدت شوكة منهم فسبيهم أحل من شرب ما يهمي من المطر. وقد طبقها فعلا، فأمر أخاه يحيى بن حمزة بسبي 600 من نساء صنعاء. ومن جرائمهم أمر المطهر بن شرف الدين ب1300 أسير يمني فضربت أعناقهم حتى بلغ الدم حوافر بغلته. وأمر باقي الأسرى وهم 1000 بحمل رؤوس المقتولين من ذمار إلى والده في صنعاء، ثم وجههم إلى صنعاء، وهناك قتل 1000 فسقط رأسان مع كل قتيل، وهي أول وأكبر عملية إرهابية في التاريخ وحدث ثابت في كتبهم هم. خامسا،
التعاظم والاستكبار واحتقار اليمنيين، حيث شاع ذلك عند أئمتهم والمنتسبين إليهم، فذهبوا إلى إطلاق صفة الخدام على التابعين لهم. وكان هذا الأمر شائعا في بعض المناطق الجنوبية الذين عرفوا بخدام السادة وزنابيل آل البيت في الشمال. وكان أئمة آل البيت يفتتحون مراسلاتهم إلى القبائل بعبارات مثل خدامتنا حاشد وخدامتنا بكيل، فيما كانوا يجبرون المشايخ ومن يقومون بالكتابة إليهم تذييل تلك الخطابات بكلمة خادم تراب نعالكم. وفرض أئمة آل البيت على اليمنيين تسمية سيدي تمييزا لهم. سادسا، التلاعب بأنساب اليمنيين وتفكيكها وتركيبها حسب ما يحقق المصلحة والسيطرة على اليمنيين لإخضاعهم، وهدفهم من تغيير أنساب القبائل اليمنية خلخلة النسيج الاجتماعي اليمني وإيجاد العداوة لتتفرق القبائل ولتكون سيفا بأيديهم على بعضهم البعض، وإضعاف أي سلطة طامحة خارج سلطتهم تتطلع للحكم. وشعارهم ما قاله أحمد بن سليمان: ولا أضربن قبيلة بقبيلة ولا أملأن بيوتهن نياحا. ومن التلاعب بالأنساب التلاعب بنسب قبيلة قيفة والمصعبين عن طريق جلود مزورة تنسبهم لعتبة بن أبي لهب لإضرام العداوة والحروب بينهم وبين إخوتهم من مراد ومذحج أعداء أوثان آل البيت التاريخيين، مع أن قيفة والمصعبين نسبهما ثابت إلى مفرج بن ناجية بن مراد بن مالك مذحج، ذكره المؤرخون قبل وصول سدنة أوثان آل البيت إلى اليمن بكثير. ومن خلال ما تقدم يمكن لنا التعرف على أهم ما يميز هذا الكيان السياسي والمذهبي العنصري وقدرته على تفكيك وتجهيل المجتمع. ويمكن للجميع العودة إلى رابط الكتاب في صندوق الوصف أسفل هذا الفيديو وتنزيله للاطلاع على عشرات الأمثلة التاريخية الموثقة من كتبهم لخرافة آل البيت وأساليبهم في استعباد الناس وفرض سيادتهم، متمنيا لكم قراءة واعية ومدركة تضعنا أمام الحقيقة المجهولة عن هذه النزعة السلالية التدميرية وأثارها على الدولة والمجتمع والإنسان. ألقاكم في الحلقة القادمة. برنامج بالمسند.